اهلا ومرحبا بكم على القناه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا فيديو ديال النهار ديال اليوم. ان شاء الله اول حاجه البنات ديروا لايك وخليوا لي تعليق قبل ما تكملوا لا فيديو. ان شاء الله اليوم غادي نتقاسم معكم فلوغ، يعني غديوه هكا سهله خفيفه ظريفه. غادي نتقاسم معكم مشتريات، غادي نتقاسم معكم الروتين ديال الشعر ديالي كطلبوه ليا بزاف. واحد الماسك زوين بزاف غادي ننصحكم به في اخر لا فيديو. كذلك غادي نتقاسم معكم بعض المواقع اللي يقدروا يصيفطوا لكم دي بون ريدكسيون هكا بغيتو ديروا تقتصدوا في لي كورس ديالكم، خصوصا البنات اللي متبعيني من فرنسا بالذات، لان هاد لي سيت هادو كاينين في لا فرنسا. دونك بقاو معايا، الفيديو ان شاء الله غيكون كله افاده واستفاده. وما تنساوش كما العاده لايك لايك لايك. نتلاقاو من بعد. بالنسبه للغدا ديال النهار ديال اليوم غادي نشارك معكم هاد الطريقه اللي كندير بالدنجال. كنتشهاها مره كتعجبني بزاف. انا كندير غير دنجاله وحده، ولكن استعملوا حتى كيلو ديال الدنجال على حسب عدد افراد الاسره اللي كتجي لذيذه. كنديرها دابا. غادي نوجد الغدا ديالي. راجلي ما تياكلش الدنجال، ما تيعجبو غير شويه في لاغاطاتوي، من النوع اللي ما كيعجبوش الدنجال. دونك ملي كيكون خدام شي مرات في الغدا جو مو بيرمي انني ندير الحويجات اللي ما كياكلش، بحال الحوت. السيمانه اللي فاتت درت السردين، لقيت السردين غزال عند لو كلير وتشهيته مقلي. نهار اللي كان في الخدمه درتو مع 12، وداكشي اللي بقى لي عاوتاني قليته في العشاء. دونك هنا عندي دنجاله غسلتها وقطعتها هكا شرائح بهذا الشكل هذا، ودرت عليها شويه ديال الحامض. هنا غادي نسقطرها، غادي نشفها. وعندكم الاختيار، يا اما تقليوهم في الزيت اولا تدخلوهم يتحمروا في الفران. دونك نتوما يعني نتوما والاختيار ديالكم. بغيتو تقليو في ليدام قليو، ديروا شويه ديال الزيت وقليوهم من جوج الجوانب، اولا كدهنوهم بشويه زيت العود وكتدخلوهم للفران. هنايا عندي شويه ديال الخس اللي غسلته هكا وخليته كنسقطرو. غادي ندير واحد السلطه، ما غاديش ندير اللحم. هذا هو الغدا ديالي ديال النهار ديال اليوم. صافي كيما شفتوا هنا الدنجال فرشت واحد ورق المطبخ في اللاطه اللي غندخل الفران وحطيته من الفوق. غادي ندير ليه شويه ديال الملح بحال هكا باش ما يجيش باسل، وغادي ندهنو بزيت الزيتون. غير واحد شويه، الا كان عندكم الوقت كما قلت لكم طيبوه في الفران وصحيا كيجي احسن. سينو كتقليوه عادي، غير كتسقطروا شويه مزيان من الزيت بعد ما كتقليوه. صافي الفران انا ديجا شعلته، غادي ندخلو وفاش غيطيب غادي نرجع نكمل معكم الوصفه. بالنسبه للشرموله ديال الدنجال غادي ندير شويه الزيت، زيت الزيتون تقريبا واحد 2 معالق كبار. غادي نضيف شويه ديال الملح، غادي نضيف الكمون، الدنجال كيبغي الكمون كيجي زوين. تحميره، ثم غادي ندير شويه ديال الهريسه اللي كتبقى على حسب الذوق، ولكن الصراحه كتعطي واحد اللذه زوينه لهاد الدنجال في الفران. غادي نديرو تقريبا عصير حامضه كامله، واحد المعلقه ولا 2. نضيفو قزبر والمعدنوس، انا عندي غير القزبر. هذا هو الطريف اللي بقى ليا غادي نستعملو. نحاول نطلقو واحد شويه حيت كان عندي كونجلي نخلطو. وهنايا عندي 3 دريوس ديال الثومه اللي غادي نحكهم. الثومه الاولى سهله هاد الشرموله، يعني كنتقاسم معكم انا غير بعض الوجبات اللي متعوده كنديرهم، كيتحضروا بسرعه وفي ميم طون كيجيو لذاذين. يعني البنات اللي عزيز عليهم الدنجال اكيد غادي تعجبهم. الا ما عارفينهاش ديجا الطريقه راه معروفه. الدنجال في الفران، يعني انا دخلته دابا يطيب في الفران، من بعد غادي نعاود ندخلو مع الشرموله والفرماج. صافي غادي نخلط العناصر ديال الشرموله باش يترقدوا هكا مزيان. بغيتو زيدوا شويه زيت الزيتون الا شفتوها شويه ناشفه،
صافي غادي نخليها ترقد حتى يطيب ليا الطنجال. غادي نشارك معكم واحد التحليه اللي بسيطه جدا، تقدروا يعني تغيروا في اي حاجه، تغيروا في مثلا لي بسكوي اللي غادي نستعمل، وكذلك في التزيين. غالبا ما كندير انا في اخر طبقه ديال التزيين كيكون عندي دانيت ديال الشوكولا اولا ديال الكراميل، كيجي رائع. اليوم غنديروا بالمكونات اللي عندي. علاش بغيت ندير هذا الديسير؟ راجلي قال لي ملي خرج رمضان ما عاودتي درتي لنا شي تحليه، وكذلك عندي واحد الماسكاربون غادي يفوت ليا الوقت ديالها، دونك قلت غادي نستغلها وغادي ندير بها هكا تحليه في الكؤوس. فبالنسبه للمقادير المضبوطه واللي كتعطيكم واحد الكميه زعما اللي مزيانه، غادي نخليها لكم مكتوبه في صندوق الوصف. يعني 250 غرام الا استعملتوها كامله ديال الماسكاربون، خصنا نسيترو ديال الكريمه السائله. وانا الكريمه السائله غادي نستعمل هنا 200 سنتيلتر زائد واحد شويه كنبقى لي، دونك غادي نادابتي لا غوسيت على حساب داكشي اللي عندي. مي المقادير المضبوطين غادي نخليهم لكم تحت في صندوق الوصف. دونك بالنسبه للمكونات عندي كريمه سائله، عندي الحليب المركز المحلى، عندي الماسكاربون. في التزيين غادي نستعمل لي بيبيت دو شوكولا، تستعملوا اللي عندكم فيغيرو روشي، اي شوكولا عندكم تقدروا تزينوا به. غادي نحتاج سكر الفانيلا، وغادي نستعمل انا الاوريو وسبيكولوز كبسكوي. في اول مرحله غادي ناخذ الكريمه، عندي هنا كما قلت لكم 20 سنتيلتر. الا كنتو بزاف ديال الافراد غادي نديروا نصف لتر. فانا غادي نستعمل حتى هذه حيت كانت عندي باقا لا كريم فلوغيت، ما غاديش نضيعها. دونك غادي نطلعها مزيان بالضراب ونرجع نكمل معكم. غادي نضيف ليها الماسكاربون. الماسكاربون غادي نستعمل نصف كميه، الا درتو نصف لتر ديال الكريمه السائله استعملوا 250 غرام كامله. دونك انا غادي ندير النص. غادي نزيد في نفس الوقت واحد الساشي ديال الفانيلا، وغادي نزيد الحليب المركز المحلى على حسب الذوق، معلقه كبيره حتى 2 معالق، يعني على حسب الحلاوه اللي بغيتو نتوما. غادي ندير 2، ودابا غادي نخلط هاد العناصر مزيان. ضفت معلقه اخرى ديال الحليب المركز المحلى حيت جاني محلوش. هنا الخليط عندي جاهز، غادي نديرو يبرد في الثلاجه. دونك بالنسبه للاوريو انا كنخليه في الساشي ديالو وكنبقى هكا نبرك عليه بواحد الكاس حتى كيتهرمش، ومن بعد كندوز عليه واحد شويه بنفس الكاس. تقدروا تطحنوه مي هكا مهرمش كيعطي واحد لو كروكون فليفيغين، يعني نتوما كيبقى لكم اختياري، ما تطحنوه كاريمون رجع بودره اولا تهرمشوه غير بهذه الطريقه هذه. بغيتو ديروه في ان ساشي، الا كنتو غتستعملوا كميه كبيره من الاحسن ديروه في ان ساشي، وبقاو عاوتاني يعني ديروا له بحال هكا بالكاس اولا بالمدلك. صافي هذا بالنسبه لليفيغين الاولى. غادي نديرهم بالاوريو، غندير شويه في لو فون. انا غندير 2 ديال الاوريو و2 ديال سبيكولوز. استعملوا اي بسكوي عندكم في الدار. هنايا غادي نضيف طبقه ديال الكريمه، ثم غادي نضيف طبقه اخرى ديال الاوريو. حنا كيعجبنا الاوريو بزاف والسبيكولوز، داكشي علاش تقريبا دائما يعني جميع الوصفات اولا لي ديسير اللي تيكون فيهم الاوريو الا لاحظتوا راني ديجا نبارطاجيهم معكم في القناه ديالي الاولى، فكلهم كنديرهم. كنحاول ندفع الجناب باش تجي الطبقه باينه. وغادي ندير طبقه اخرى ديال الكريمه.
صافي هنا ضفت الطبقه الثانيه، غادي نخليهم حتى يبردوا، من بعد غادي نزينهم غير بشويه الاوريو. نفس الشيء بالنسبه للاوريو، درتو في ساشي وهاد مشطوه هكا مزيان، وغادي ندير نفس المراحل، طبقه ديال الاوريو طبقه ديال الكريمه. غادي ندير لهم بلاستيك غذائي وندخلهم يبردوا الثلاجه، من بعد غتجي المرحله ديال التزيين. هذا هو الدنجال اللي خرجته من الفران، هو الصراحه مقلي كيجي حسن لانه كيجي ميدم، فكتصفوه فشي هكا فشي بلا اللي كيمشي للفران، حيت غنعاودو ندخلوه مره ثانيه. وكندهنوا بهذا الخليط ديال الشرموله، حاولوا انكم تدهنوه مزيان باش كيجي زوين، الخليط ديال الثومه وديال القزبر والمعدنوس. تقدروا ديروا وحده وحده، انا كيعجبني هكا ندير وحده فوق وحده كيجي بحال الكراطان. غادي ندهنهم كاملين. صافي هذا هو الدنجان بعد ما استفتو ودهنتو مزيان ديك الشرموله. كناخذ الفرomاج وكنديرو من الفوق، يا اما انا عندي هنا 3 فرomاج غابي، ديروا موتزاريلا اي فرomاج عندكم في الدار. اللي عمرها ما دارت هاد لا غوسيت غادي تشكرني عليها، حيت كتجي لذيذه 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 بزاف. صافي غادي ندخلو الفران مره اخرى غير يذوب الفرomاج، وغادي نخرجها لحقاش الدنجال كما شفتوا راه طايب. دونك هذا هو الغدا ديالي البنات. الدنجال في الفران كما شاركت معكم، والفرماج كيجي لذيذ. الا عمركم ما جربتوا هاد لا غوسيت ضروري انكم تجربوها. ودرت اون سالاد هكا فيغت خفيفه هكا بلا فينيغريت، ان ياغورت، وهنايا عندي الماء بالحامض بالسيرو ديال الحامض باش كنتفادى انني نشرب بزاف لي بواسون غازوز. عندي الخبز يلاه درتوه في الفران، نسيتو حتى لاخر لحظه غادي نسخنوا داك الخبز بخي كوي. وبصحتكم وراحتكم غادي نكمل معكم ان شاء الله لا جورني ديالي. اذا هذه هي النتيجه ديال لي فيغين. انا خليتهم دابا حتى الوقيته اللي كيدخل راجلي غادي ندير بهم ان شاء الله لو بوتي هكا كنوع من التغيير، ماشي دائما كنديروا القهوه واتاي هكا كيبردوا في هاد الحراره هذه. هادو ديال السبيكولوز زينتهم، الا شفتوا غير بحبيبات الشوكولا استعملوا التزيين اللي بغيتوا. كما قلت لكم فاش كيكون عندي هذاك الياغورت ديال الكراميل اولا ديال الشوكولا كنديرو كطبقه الفوق وصافي. وهنايا ديال الاوريو درت فيه شويه ديال الاوريو هكا اللي حتى هو مهرمش، ودرت فيه النص ديال الاوريو لداخل كما كتجي تشوفوا. غادي نحط كل وحده في شكل كيجي الشكل ديالو غزال بزاف وكيشهي. كنتمنى انكم تجربوه. نتوما عارفيني خصوصا البنات اللي متبعني قدامين، اي ديسير او لا فيغين فيها السبيكولوز والاوريو كيعجبوني بزاف. دابا جينا لوكلير البنات، غادي نتقداو شي حاجه. الحمايه وصانا عليها من لوكلير، خصو باراسول وخصو ديك الرجل اللي تنحطوا عليها الباراسول، مع هو بعيد عليه بزاف. دونك غادي نديوها ليه المره الجايه ملي غادي نكونوا غاديين وشفنا دي بروموسيون. دونك جينا اون ديجا في ان روبيراج، دابا جينا ناخذو ديريكتومون للصبغي نلقاوهم باقيين. الغزالات ديالي راها قربت 8. لوكلير ما عرفتش واش كاع لوكلير كانوا كيسدوا مع 8 ونص، مي منين بدا هادشي ديال الكورونا كيسدوا ا 20. دونك خدينا الباراسول الحمايه وديك الرجل اللي تنحطوا عليها الباراسول، حيت عنده واحد اخر كبير كيديروا في الجرده. خاصو هذه اللي كتحط عليه ديالو يمكن تخسر ولا ما عرفت شنو. والباراسول كنا وريناهم في الميسنجر يعني الشكل اللي بغاو وصافي اختاروه. دابا غير غنوجدوه باش منين نبغيو المره الجايه نمشيو نكونوا ديجا يعني خديناهم وما نفلتوش، حيت فريمون ما كاينش بزاف لو شوا في لي ماغازان. صافي وهنايا بغيت غير نقول لكم كاينه هاد لا بروموسيون اللي يمكن غادي تبدا غدا. اليوم 2 3 كيكونوا لي بروموسيون، لقيتهم ديجا حطوهم في هاد لونتيكال، سواء هاد الحجم الصغير هذا او الكبير اللي فيه 700 ml، ان اشتي ان اوفير. هذا كيدير 1.80 البنات، دونك خديت جوج. سينون لا خديتو الكبير نفس الشيء، الكبير داير 2 اورو و6 سنتيم، وعندكم لو دوزيام غراتوي. هذا راه مزيان باش هكا تحيدوا الكالكير من لا سال دو بان. كان باغي هاد لاباز هذا اللي كنحطو فوق الباراسول يكون عنده دي غولات كما كتشوفوا في لا فوتو. ان شاء الله منين نركبو غادي نوري لكم. دونك هذا 30 كيلو، ثقيل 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 ثقيل. صباح النور الغزالات ديالي. اليوم نهار اخر، يعني كنت صورت معكم البارح مشينا تقدينا شي حاجه من لوكلير الحمايه شي صخره. ان شاء الله غادي نتقاسم معكم داك الباراسول اللي خدينا وداك لو بيد باراسول اللي كان باغي منين نركبوه منين نمشيو عندهم. المهم اليوم فقت بكري وفيا واحد القاعده خايبه خايبه خايبه، ما عرفتش واش نتوما بحالي.
كنفيق بكري وكنبقى شاده التليفون، يا اما كنتفرج في شي مسلسل نتبعه، يا اما كنشوف لي ريزو سوسيو، يا اما كندخل نضحك شويه في تيك توك، غير خليها على الله وصافي. المهم بقيت معطله حتى وصلت ل 10 وشي حاجه، وقلت صافي خصني نوض. سورتو انني كنت دايره واحد لو ماسك، ضروري تتبعوا لا فيديو حتى الاخر البنات. دابا غادي نفطر وان شاء الله غادي نشارك معكم داك لو ماسك والمنتوجات اللي استعملت لشعري. قلت لكم غادي نبقى نتقاسم معكم هكا مره باش هكا تعرفوني لي برودوي اللي كنستعمل، حيت كيجيوني بزاف ديال الاسئله سورتو على شعري. واحد الماسك البنات شحال وانا كنقلب عليه، ان شاء الله غادي نوريه لكم. يعني كنقلب عليه كنلقاه غير في امازون وفي لو سيت ديالهم هما، مي باش تخلصي لي فري دو بور على واحد لو ماسك يعني ما جاتني شير شي 6 اورو شي حاجه. ف هاد الماسك ما كنتش عارفه بان كاينه لا غام ديالو. والغريب في الامر البنات هاد لا مارك كاينه في كاع لي غون سورفاس، كاينه حتى في المغرب، مي ما كنلقاش هاد الماسك بهاد لومبالاج وما كنلقاش لا غام ديالو كامله. والماسك مؤخرا طحت فيه عند ليدل جابوه وخديت جوج البنات. دابا خاصني نقلب منين نعاود ناخذ. الا رجعت ليدل غادي نحاول نشوف واش باقيين حاطينه. المهم غادي نوري لكم في الفيديو، بقاو معايا. دابا لقيتوني غادي نفطر. واحد البنت سولاتني على هادي لا ريكوري البنات. كتعرفوني انا كنشرب قهوه حليب في الصباح ضروري باش نفيق. قليل فاش ندير اتاي كيكون هكا شي ملوي ولا شي حاجه. الاتاي الاغلبيه كنديرو في لو غوتي. الغيكوري هاد الايام ملي خرج رمضان وانا عاطيها قتله. هادي راه وقيله البواطه الثانيه البنات، كتجيني خفيفه على القهوه. يعني انا من عشاق القهوه وكيعجبوني انواع محدده ديال القهوه، مي مره كنبغي نهرج. شي مرات تلقاوني كنفطر غير بالحليب بارد والكورن فليكس، وتمشي ثاني واحد الشهر تلقايني كنفطر باتاي والحرشه، غنبقى نديرها كل يومين الحرشه نفطر بها كل مره، وكتجيني شهوتي على شي حاجه. شي مرات يعني ما شربتش قهوه ما نفطرش كل مره. وزعما شي مره كناخذ داك اليوب اللي داير بحال عصيري في الصباح وما ناخذ معاه حتى شي حاجه، يعني على حساب كانتي. ودابا كانتي البنات جاتني على هاد الغيكوري. هاد الغيكوري البنات كيبقى شويه ليجي على القهوه، يعني خفيف على القهوه، ماشي بحال الحده ديال القهوه في المذاق. والصراحه لذيذ. هاد لا مارك هادي الا خديتو اون سو مارك ما كنضمن لكمش انهم يكون زوين، حيت فايت جربت ماركات اخرين وما تيعجبونيش. خذوا لا ريكوري اوريجينال، المذاق ديالو زوين وما كتحتاجوا تزيدوا لا قهوه لا حتى شي حاجه. نتوما تختاروا الحده ديال واش يكون زعما تكون القهوه كحله بزاف او بيضاء. صراحه لذيذ بزاف. ودابا انا هو اللي كان راجلي ما تياكلش هذا الشيء، انا اللي تناخذو. واللي عطاني ثاني مؤخرا هو البسكوت. يعني قلت لكم داكشي على فترات. شي مرات كنتشهى حلوه د لاكريم، كنتشهى لي كريب الصباح، كل مره وشنو. مي هاد الايام البسكوت والزبده ما بقاتش عندي، غادي ندير اليوم الفرماج. وهنايا تفكرت واحد المتتبعه اللي سولتني على الزبده يا اما كناخذ اليفير ديال الماكله اولا كناخذ كروازي عند لو كلير اللي تتكون فين ولا اكسترا فين. هذيك اللي كتعجبني في الماكله ديالها. المهم غنفطر كما قلت لكم. يلاه غير انا لبست حويجاتي وصونا عليا الليفرور. جاني ان كولي من عند بيكسي. شوفوا الشكل ديالو البنات كي داير. دائما كنقول لكم كيسرعوا الباكاجين، ما عرفتش شنو كاينه لداخل. دابيتود كيتجيني واحد النوتيفيكاسيون بانني غادي يوصلني شي حاجه من عندهم. هاد المره ما جاتنيش صراحه. ملي بدا الحجر الصحي صيفطوها ليا جوج المرات، مي حيت هما كيصيفطوا مع جي ال اس ترانسبورتور جي ال اس، مي جو بونس جي ال اس ما خدامينش ولا ما عرفت شنو. دابا كيصيفطوا لينا مع كوليسيمو، دونك داكشي علاش جو بونس ما جانيش الميل. فوالا غادي نوريكم شنو فيه حتى انا ما عارفاش. وهنايا عندي لي بوب. حنا كيوصلونا في البلاصه اللي كنسكن فيها كيحطوهم لينا في الليل ديال 2 3 كيصبحوا. دونك 3 كل 3 الصباح كنزل نشوف باش نشوف لك كاين شي حاجه انتريسونط في لي بروموسيون في لي ريدكسيون اوسي. سورتو انني كنت توصلت بواحد لي ريدكسيون من لو سيت لا بيل في ولا لا في ابل لا بيل في غادي نوريهم لكم ان شاء الله في الفيديو. دونك كنشوف الا كاين شي حاجه انتريسونط باش نستعمل دوك لي بون ريدكسيون. فوالا دونك غادي نفطر بلا ما نطول عليكم ونرجع معكم من بعد. مقدرش نصبر باش نفتحو. دابا شوفوا البنات كاينه اون تروس. ماشي اون تروس، هاد لا بانان شو كي دايره ترانسبارونت. هادي زوينه لا بلاج البنات ديروا فيها التليفون فنه غزاله كاع. دونك شنو دايرين لينا الداخل؟ دايرين اون بتيت باليت ديال المكياج هكا لي كولور بايتي
مع الضو ديال الشرجم جو بونس ما كيبانش هادشي مزيان. و ان بتي روج ا ليفر، هذا واقيلا عندي الكبير ديالو، هاد لا كولور عندي الكبير ديالو. دونك هذا الفورما صغيور دو فواياج. شنو دايرين هنا؟ بور هيدراتاسيون، ان جيل هيدراتون، جيل ديدراتاسيون بور. دايرين لي لانجيت ديالهم صراحه زوينه هاد لا بتيت بانان هكا. نو جو لو برون با. بون البنات غير فطرنا صافي، جمعت شويه ولبست دغيا. جايه الاكسيون ماشي ليا، غادي بوليت وصلتني على شي دي بواط، كنتمنى انني نلقاهم باش نديهم ليها. و ميم طون جو في بروفيتي باش نصور اون فيديو. دونك الناس اللي مهتمين بالجوالات في لي ماغازان سورتو في اكسيون، دخلوا عندي القناه الثانيه غادي نخليها لكم هنايا، هي لي بون بلون دو نوار. راني فوق ما كنمشي شي ماغازان كندير لكم فيه جوله جديده وكنوريكم الجديد. دونك فوالا دخلوا عندي القناه الاخرى. دونك هنا كاينه الجديد في لي بلا ديكو مارتولي. هادو كانوا جابوهم واحد لا بيريود في لارجونتي، في النحاسي لارجونتي، 4.95 €. هذا هو القياس ديالو. وثقيل زعما ماشي زوين الصراحه. انا ما عنديش بزاف مع هذا اللون، مي بارفوا كيعجبني نهرس به هكا لو كوان هذا لو سونتر ديال لا طابل، اولا ديروا فيه اون ديكوراسيون. هنا الغزالات ديالي بالنسبه للاخوات اللي ما عارفيش القناه ديالي الاولى، سميتها لي بون بلون دو نوال. يعني الا مهتمين بغيتو تشوفوا الجديد في الديكور، اي مغازا كنمشي ليه كنصور لكم الجديد، فدخلوا عندي غادي نخلي لكم الرابط لتحت في صندوق الوصف. لي بون بلون دو نوال، فديما كنشارك معكم هكا الديكورات ديال اكسيون، ديال ليدل، ديال سونتراكور، اي مغازا مشيت ليه. هنا يا بنات كما قلت لكم بقاو معايا حتى الاخير ديال الفيديو. دونك بالنسبه للكولي اللي توصلت به من عند بيكسي، لاحظت بانني ما صورتش لكم مزيان لا بانان كيفاش دايره. دونك بهذا الشكل هذا ترونسبارونت وفيها اللون الخضر، يعني اللي كيذكرنا باللوغو ديال بيكسي. ولي برودوي راني شاركتهم معكم، كاينه اون باليت، اون كريم هيدراتونت، وكاينه ان ميني روج ا ليفر ليكيد، وكاينه دي لانجيت. دونك بهذا الشكل هذا عندهم هاد لا فيرميتور هادي في هاد اللون، في هاد الجولد، في هاد الغوز جولد. فوالا هذا بالنسبه بيكسي. الوغ بالنسبه للموقع اللي قلت لكم اللي جاوني منه لي ريدكسيون، هو لا بيل ادريس. دائما كيصيفطوهم ليا لا بيل ادريس. اونفي دو بلوس اوسي واحد الموقع اخر غادي نخلي لكم لي ليان في صندوق الوصف. البنات اللي فرنسا تسجلوا فيه، مره كيبقاو يصيفطوا لي ريدكسيون. سينو كاينه لي بون ريدكسيون اللي تقدروا تيليشارجيوهم ديريكتومون في لو سيت ديال اونفي دو بلوس. هاد العام اونفي دو بلوس مع الكوفيد ما جاونيش زعما لي بون ريدكسيون ديالهم. دونك هاد لا بيل ادريس بهذا الشكل هذا. دونك دابا الا سجلتهم ما غاديش يصيفطوه لكم دابا، مي كتبقاو مره تطلعوا على لو سيت، ويمكن دون كيلكو موا يصيفطوهم لكم. دونك هو كتيب صغير هكا وفيه لي بون ريدكسيون بحال هكا، موان 3 €، موان 2 €، 1,80 €. كتشوفوا النوعيه ديال لي برودوي، والاغلبيه ديال لي برودوي سي دي برودوي ميناجي، يعني كينقصوا هكا على الثمن ديال لو بري برينسيبال. دونك هذه بغيت غير نشاركها معكم. غادي نخلي لكم الروابط ديال هاد الجوج ديال لي سيت، ديال لا بيل ادريس، ما عرفتش كنقول ليه لا بيل في، وديال اونفي دو بلوس، هكا باش تسجلوا فيه حتى نتوما تستافدوا. غادي يبقاو يجيوكم من هنا لقدام، يجيوكم لي بون ريدكسيون باش تقتصدوا شويه وتنقصوا عليكم في الثمن ديال لي برودوي ميناجي. بالنسبه للماسك اللي قلت لكم البنات، قلت علاش لا نهضر لكم على لا روتين ديالي ديال الشعر دابا كامله، بحكم ان كيجيوني عليها الاسئله. دونك بور لو مومون البنات كنستعمل هاد لاغام اللي كنت خديت داك النهار من لو كلير ديال جاك دي سونج كما شفتوها، وافق ليا شعري. هذا réparation gelée royale shampoing ou l'après shampoing. c'est pour cheveux très abîmés، يعني الشعر المتضرر بزاف والناشف بزاف واللي هكا ديما كتكونوا تصايبوا له السوشوار، وهذا يعني كيكون مهلوك واكل الدقه مزيان. دونك انا عجبني البنات، غادي تلاحظوا راه هادو قربت نساليهم. هذا هو اللي متبع الشعريه ديال الشعريه البنات، وما غاديش نبدلو بور المومون. ديجا راه باقي عندي اون ستوك، الا عقلتو كنت شريت الدوبل ديال هاد لي برودوي. بالنسبه للماسك، الماسكات اللي مؤخرا بقيت كنشريهم ونعاود نشريهم، عندك هذا ديال غاردني، كلهم زوينين. دابا انا جربتهم تقريبا كاملين البنات، وشفت بان خرجوا شي واحد جديد ما عقلتش ديالهاش، واش ديال الكوكو وشي حاجه بحال هكا ما عقلتش. شفت في واحد لو سيت بان خرجوا واحد جديد. مهم هذا البنات 98% ديال لي زانغريديون ديالو دوريجين ناتوريل،
والناس اللي عندهم الشعر طويل كتعرفوا الماسك انا هذا ما كيدير ليا حتى شي حاجه دغيا كنقاضيه. دونك هذا ديجا فيه 390 مل وكيخلي الزغبه زوينه. اللي عندكم الشعر بحالي حرش، يعني ما عنديش نكذب عليكم شعري راه حرش وناشف وكيتبوكلي ليا داك اللي كيكون ناشف كيدير واحد لي بوكل خايبين وكيدير ليا لي نو، يعني العقادي في شعري يا بنات بالدارجه تيتعقد الشعر. يعني الا ما مشطوش يوميا ورطبته ودرت له الزيت كيولي لي في واحد الحاله يرتلها. دونك دابا اش كندير دابا هذه مده الماسك كنديرو هو الاولاني. دونك بشعري في الاول كنسلكو كما كنقول لكم دائما الشعر كيتمشط قبل الحمام. حاولوا دائما ملي يكون ناشف تمشطوه وديروا له الزيوت اي زيت عندكم، واخا غير زيت العود. زيت العود راه فيه كلشي. دونك كندهن بشعري بالزيت كنبقى نخلط ليه في الزيوت كندهنو كنمشطو مزيان بالمشطه كنسلكو وكندير ليه الماسك. الماسك يا اما كندير هذا دابا كل مره كنشريه ملي كنلقاه اون بروموسيون، ملي تلقاوه ب 3 4 اورو غير خذوها البنات، لانه في الايام العاديه كيكون داير 7 اورو ياكلك. دونك 7 اورو انا كيجيني شويه غالي. وهذا كنت جربته عند اكسيون خديته 2 المرات يعني راه عجبني. دونك هادو كنشريهم ثاني مره الصراحه طوب دو طوب. يعني ملي كديروا ماسك شعركم اولا كيهبط الزغبه وكيغديها. باش نكونوا واضحين ملي كنقول لكم هاد لاكام جاتني مع شعري راه ماشي خرجت ليا شعري حرير. يعني ملي كتوصلوا شعركم كتعاونكم في المشيط كتحسوا بالزغبه هابطه ما كيرطبش الشعر. سينو ما غاديش تكون عندنا الترطيبه، ما غيكون عندنا كيراتين، ما غتكون حتى شي حاجه. هاد لي برودوي هذا كيكونوا ادابتي لواحد النوعيه ديال الشعر. كاين الشعر اللي كيجيو معاه كاين اللي ما كيجيوش معاه. دونك انا هاد لا مارك هاد لاكام ديال ديسونج وفقت ليا شعري كتهبط ليا الزغبه. شعري الا بغيت ندير له بروشين من بعد كيخرج واعر. و لي ماسك يعني ملي كنديرهم وكندخل نغسل شعري كيهبط مسبسب البنات وما كيطيح ما حتى شي حاجه. روعه روعه روعه. دونك هادو دابا كنعاود نشريهم قلت ضروري نتقاسمهم معكم. هذا ما عند اكسيون كديروه كيعطي واحد السخونيه للشعر كتخليوه من بعد عاد كتدخلوا تغسلوا. هذا عجبني يعني فوق ما يعاودوا يحطوا غادي ناخذوا سورتو انه ما غاليش. يعني انا فاش كنت خديته كندير ميم با 2 اورو. سينو البنات هاد الفيديو غتجي طويله غير على هاد الهضره هادي. هاد لو ماسك البنات من عند السيف هو اللي قلت لكم عليه. بغيتو ديروا له سكرين. دونك لوريال باري السيف غام اللي معروفه بزاف وكاينه في المغرب في الجزائر في تونس في فرنسا فين ما مشيتو. غير هاد لاكام هادي البنات بهاد لومبالاج ما كنلقاهش صراحه واعر. شحال وانا كنقلب عليه كما قلت لكم كنلقاه اون لين في امازون مي كنلقى الثمن ديالو طالع. وثاني حاجه كنلقى لا ليفريزون غاليه، ما يمكنش غنكوموندي 2 ماسك نخلص عليهم 6 اورو ولا شي حاجه بحال هكا. المهم هذا صابولكو البنات مؤخرا جابوه في ليدل الا قدرتوا تلقاوه. ما عرفتش ديك السيمانه درت معكم الجوله كانوا عند ليدل. هذا البنات ديال الزيت ديال الجوجوبا السيف ويل اكستراوردينير ماسك نوتريسيون انتونس مولتي يوزاج. هذا للشعر الناشف بزاف وكديروه في الشعر الفازك اولا الشعر الناشف. الشعر الناشف مثلا ديروه بالليل تاخذوا شعركم خصله ودهنوه وتمشطوه وتجمعوه وتنعسوا به حتى الصباح تغسلوه. هادشي اللي كندير انا كيخرج الشعر مسبسب البنات زوين بزاف. المهم الا لقيتوه اولا كتشوفوه في شي مغازا اخر كتبوها ليا في التعاليق لانني يعني كيعجبني بزاف. دونك انا ما كنلقاهش واش مثلا لو كلير ما عمري ما لقيتو فيه. دونك قلت لكم انا اول مره نلقاه عندي في ليدل. ديما حاطه عيني مع لا مارك السيف ما تلقاش. هذا زوين بزاف. غادي نتلقاو في امبالاج اخر راه سي با لو ميم البنات واخا تلقاو مكتوبه فيه ويل دو جوجوبا ايتو ماشي نفس لاكام. شوفوا البواط هادي ماشي دوك البواط الاخرين ديال السيف. خطيره البنات كيخلي الشعر مسبسب وفيه الريحه زوينه والسوان ديالو زوين بزاف. كتحسوا بان الشعر تغدى. كما قلت لكم يا اما ديروه في الحمام اولا من الاحسن ديروا كما كندير انا وراه مكتوبه فيه اللور. ديروه بالليل وتنعسوا به كماسك دو نوي وفي الصباح عاد تغسلوا شعركم. هذا البنات لقيتوه على حسابي وانا متاكده بان البنات اللي غاديين يجربوه غادي يرسلوا لي لي غوتور ديالهم. دونك كنت خديت جوج هما اللي كانوا بقاو وسبحان الله داك السيف كانوا بزاف ديال لي فاريونت. هذا اللي كنبقاو فيه غير جوج الاخرين يعني كانوا باقيين. في هذا ما كان بالنسبه لي ماسك. وبالنسبه للروتين ديال شعري طبيعه الحال ملي كنغسل شعري كندير ليه لي سيروم. راني جربت راني شاركت معكم السيرومات اللي كندير لشعري. واحد نيت ديال جاك ديسونج ديال الزيت وواحد ديال اكسيون راه قرب يسالي ليا. مره اخرى ان شاء الله غنشارك معكم الروتين ديال البوكلاج ديال الشعر
لحد الساعه باقا ما لقيتش شي كريم اللي كديريها وما كتنفخش الشعر وما كتيدموش. الكريم الا كانت كتيدم الشعر بحال ديال اكسيون راه ديريكتومون رميتها. كاينه واحد لاكام اخرى كنت جربتها حتى هي كتيدم الشعر. دونك كنقلب على شي كريم اللي تكون ني ديرها لشعرك، يعني تحافظ لك على لي بوكل ما يكونوش ناشفين وميم طون الشعر ما يجيش ثقيل وميدم بزاف. دوزو دابا المشتريات اللي درت عند اكسيون. دونك اول حاجه بحكم اننا كنهضروا ديجا على الشعر، خديت هاد لابغوس هادي اللي راها معروفه عند اكسيون وبزاف الناس كيشكروها، كاينين في الالوان. انا خديتها في الغوز، دايره شي 1.99 ولا 2.99 ما عقلتش. يعني هذه سي اون بغوس اونتي كاس اونتي نو. الناس اللي عندهم المشاكل ديال دوك العقيدات في الشعر بحالي واللي شعرهم كيتهرس، دونك دايره بحال هكا، الشده ديالها زوينه. دونك انا خديتها في هذا اللون هذا، كاينه في الخضر وكاينه في لون اخر ما بقيتش عاقله، المهم كاينه في شي 3 الالوان. دونك هاد لا مارك بيتي بروش من عند اكسيون. كذلك شريت دي باني البوليت، غادي نوريهم لكم ان شاء الله ملي يكونوا غاديين عندها، حيت خليناهم في الطوموبيل. عاود زدت من هاد لي بوكو، بزاف منكم ما لقاوهمش راهم عاودوا حطوهم، زدت واحد جوج. وهنايا خديت هادي، شحال وانا كنهرب منهم البنات. يعني انا الثلاجه عندي فيها ديجا هاد السيستم هذا انك تعمري الماء بالكاس في هذاك الريزيرفوار، وكل مره كنقول يعني ما عندي ما ندير بها، ما عنديش فين نحطها، سورتو ان الكوزينه ديالي ما بقاش عندي البلاصه البنات، كنقول ما عنديش فين نحطها. مي هذا الموديل عجبني فينالمون خديته هكا في الدوغي. ان شاء الله الا جابوا داك السيبور اللي كيتحط عليه، كيخصني واحد في الدوغي بطبيعه الحال، غادي ناخذو، كنتمنى انهم يرجعوه. دونك هذه عجبتني بزاف، فيها الديتاي هكا بالدوغي وبيضه توت سامبل، يعني ما فيها لا زواق لا حتى شي حاجه ملي كتكون سامبل كتكون زوينه. قلت ناخذها كندير فيها الماء وسيترون، كنشرب دابا بزاف الماء بالسيرو ديال الحامض هكا، سي بلو براتيك. سينو نقدر نستعملها في استعمال اخر، يعني حتى لا طلعت لي في راسي ندير فيها مثلا الليكيد ديال هذا ديال البرودوي ديال الحوايج. منين نقاد هكا الجهه اللي عندي فيها لا ماشينه لافي، يعني الماكينه ديال الحوايج. دونك قلت ندير فيها هكا المعطر ديال الملابس، وناخذ وحده اخرى ندير فيها ليكيد يعني ديال النيطواياج ديال الملابس، يعني الغاس المسحوق اولا السائل اللي كنغسلوا به الحوايج. الهضره ما كتبغيش تخرج لي هذا الصباح هذا. المهم هذا ما كان بالنسبه للمشتريات. كذلك اخر مشتريات اللي درت هي البنات، وراني تقاسمت معكم في الانستغرام، ضروري تدخلوا عند الانستغرام ديالي، غادي نخلي لكم هنايا بيلا فيتا 84 باش تشوفوا لي بون بلان. خديت هذا لو بارفان ديال دافيد بيكام، واعر، هذا ديال الرجال البنات، خطير خطير، فيه 75 ml. الريحه فيه زوينه، وراه دايرينو اون بروموسيون عند اكسيون ب 9 اورو اي كيلك، نورمالمون كيدير 12 اورو اي كيلك، وسور انترنيت لقيتو حتى ل 25 اورو. الريحه ديالو زوينه والقريعه ديالو زوينه، ما عرفتش كنهضر بالزربه. ها نتوما البنات القريعه ديالو كيفاش دايره. دونك انا خديت جوج، وحده لراجلي وحده لحمايه، حيت قربت لي لا فيت ديال لي بير، عيد الاباء. دونك قلت غادي ناخذ هذا، وخا يلاه ديك النهار خدينا له ان كوفري ديال البارفان. دونك يستاهل، هو كيقول لنا جيبوا لي غير البارفان ولا الغازاج وابخي غازاج، هذا هو الكادو ديالو، اولا ان ليفر شي كتاب يكون هكا كيهضر على التاريخ. دونك انا ما عنديش مع الكتوبه، غادي نبدا نقلب، واشاك فوا كنبغيو نشريو ليه كتاب ملي كنسولو كنلقاوه ديجا عنده. يعني انا الجدي كاع حمايه مولوع بالقراءه ديال الكتب ديال التاريخ، الكتب اللي عندها علاقه بالتاريخ، اي نوع اي بلاد، يعني الا جبتيه له كيفرح، واشاك فوا كنبغيو نشريو شي كتاب كنلقاوه عنده. دونك كتسلكني انني نشري ليه البارفان ولا غازاج ابخي غازاج، لانه كيعجبو هادشي وكاين من النوع اللي كيتغازاج شاك جور. دونك هذا الريحه ديالو البنات فنه بكثره ما عجبني. خديت واحد لراجلي وواحد لحمايه، زوين بزاف. هذا لقيتو غير خذوه البنات، انا عارفه غتشكروني عليه وغتفرحوا الازواج ديالكم هكا، ماشي هما دائما اللي كيشريو لينا، حتى حنا نشريو ليهم. داير بحال هكا. الغزالات ديالي تقاسمت معكم كلشي. الا عندكم شي سؤال خليوه ليا في صندوق الوصف. كنشكركم من كل قلبي على الدعم ديالكم، كسوا في هذه القناه هذه اولا في القناه الاولى، كتشجعوني انني نبقى معكم ونبارطاجي معكم، كندوز معكم وقت الزوين. ما تخيلوش الفراغ اللي كيكون عندي البنات، واليوتيوب يعني كنهرس به داك الفراغ.
واحد اخت سولتني على لا فورماسيون الا عقلتو قبل الحجر الصحي. كنت قبلت في واحد الفورماسيون اجلوها لينا، عيطوا لي دابا من المور باش تحيد هادشي الحجر الصحي. كان خصني نبدا الخميس اللي فات، دونك وجدت راسي فرحانه وكلشي. عاوتاني عيطوا لينا قال لك حتى لسبتمبر، لحقاش بالنسبه لي ستاج هاد الفورماسيون اللي غندير المهم فيها هو لي ستاج، يعني لا مواتي ديال لا فورماسيون غتكون دي ستاج دي زونتربريز. ودابا لي زونتربريز خايفين مع هادشي ديال الكوفيد، ما باغيينش ياخذوا الريسبونسابيلتي ديال الناس وديال المشاكل الوقائيه وداكشي. دونك قال لك يعني من الاحسن اننا نستناو حتى سبتمبر هكا باش نلقاو اون شانس ان لي زونتربريز يقبلوا لي كانديداتور ديالنا بالنسبه لي ستاج. دونك هما خافوا يبداو الفورماسيون وحنا ما لقاوش لي ستاج، دونك هادشي علاش دونك اجلوها لينا. المهم من الخير فوق ما جات مرحبا. في هاد الوقيته هادي راني غير الدار البنات وموانسه معكم. كنشكركم بزاف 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 ومن كل قلبي. كنقول لكم تهلاو في ريوسكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.